عصرونية اليوم من مطعم BX، وجبت من عندهم fusion burger، شكلها رهيب ويبشر بخير. بسم الله. احكي لكم بصراحة، انا كلش مصدوم بالطعم، ما متوقع انه البرجر مالتهم هيك طيب، واللفة كلش juicy ما شاء الله. هالمرة الختمة راح تكون مختلفة، ما راح اختمها بمشروب غازي، راح اختمها من داخل المطعم. وهسه اني داخل BX. وانا الشيف علي ربيعة وهذا BX. وهنا عندنا البوكسات العائلية، box ال family wrap و box البومبوم. box ال family تجي بيه 30 قطعه صاج دجاج مقرمش وال finger، و box البومبوم تجي بيه 8 قطع، اربعة برجر لحم بالجبن الموزاريلا المشوي واربعة crispy دجاج بالجبن الموزاريلا المشوي. والشيف علي مع ناس الشباب مسوي لكم بوكسين رهيبات، box الاصدقاء و box كشكول. box الاصدقاء سندويشات اثنين crispy دجاج وبرجر لحم، واثنين ذره مشوية على الفحم والبطاطا بالجبن. وال box الثاني box كشكول، برجر مشوي على الفحم وذره مشوية على الفحم، واكيد ال Korean chicken وال fries بالجبن والهالبينو والمشروب الغازي والصوص. اقول لك شيف، العوائل والشباب زين، والاطفال شنو اكيد دورهم؟ ما ناسين الاطفال، عندنا وجبة ال mini meal 12 لفه، اربعة برجر لحم وثمانية crispy دجاج ويا ال finger والصوصات. زين، هو منو BX؟ BX وكالة عراقية تاسست قبل 10 سنين من 2015، وحاليا فروعنا السيديه وعامريه وزيونه واليرموك اربع شوارع ودياله. يعني BX عراقية. وان شاء الله توصل للعالمية.